كيفاش الاخوان؟ جيت نهضر لكم على داك الفصل 507 او 57 اللي هو هذا ال message هذا تنوجهو لرئيس المحكمة او الوكيل الملك. يعني مهما طبق هذا القانون هذا في المغرب يجب عليك اتخاذ اجراءات كامله. بلاتي بلاتي، وصلتي لهنا. ديامو راه ما محتاج لا فلوس ادسنس ولا ادوردز ولا حتى شي لعبه. ديامو محتاج رزقو اللي تيسال في هاد البلاد هادي. كمل الفيديو. يجب عليك اتخاذ اجراءات كامله، ماشي شي واحد يجي عندك بتهمه انه كان هاز سكين او جنويه من طراز 14 او كذا تحكم عليه 10 سنوات او 5 سنوات بدون ادلة او بدون محادثة مع هذا المجرم او الضحيه. يعني باش نوضح لك، بعض المرات كيتهجم عليك شي واحد عنده الكشاف ديالو كيحلوف وانت لا اله الا الله لا قوة الا بالله، صحة ديالك على قد الحال باش تدافع على راسك بيديك ولا تمشي للدار تجيب البالا. يعني هذا message خصكم باش تفهموا تاخذوه بعين الاعتبار. بعض المرات كيكون الانسان مظلوم تيبغي يدافع على راسو، دفاع عن النفس. سكين راه ما كاينش شي دار اللي ما خليهاش السكاكين، ولكن راه فهمتي الانسان راه بطبيعة الحال بعض المرات كيتجرأ على شي حوايج بلا ما يحس براسو، حتى كيلقى راسو خراج في المثال ولا تهجم على شي واحد ولا هدد ولا دار ولا هذا. ولهذا الا طبقتوا هذا الفصل هذا حاولوا يعني تبحثوا مزيان، ما تظلموش الناس، لان الظلم راه خايب، الظلم ظلمات يوم القيامة. وراك فاهم، تهلا في راسك.